السلام عليك رسول الله. السلام عليك نبي الله. السلام عليك خاتم النبيين. السلام عليك أفضل المرسلين. السلام عليك مولى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك بنت رسول الله المظلومة سيدة النساء العالمين. السلام عليك أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت بقي الليل والنهار ولا جعل الله لا أحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم مولى أبو الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليكم أهل البيت نبوة ومعادن الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك مولى غريب الغرباء. السلام عليك معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك شمس الشموس أيها المدفون بأرض طوس. السلطان أبا الحسن علي بن موسى رضا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مولا صاحب العصر والزمان. السلام عليك شيخ القرآن. السلام عليك إمام الإنس والجان. السلام عليك خليفة الرحمن. الأمان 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 من فتنة الزمان. أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وظهورا وجعلنا من أنصاره وعوانه ورحمة الله وبركاته. اللهم كل صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا